अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज रमज़ान का पहला रोज़ा है, हिंदुस्तान में भी और पाकिस्तान में भी आज ही हो रहा है। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم هو الأول من رمضان في إنجلترا وفي باكستان أيضا، وسنبدأ فيه أول درس. في السنة الماضية كانت قد بقيت الآيتان الأخيرتان من سورة آل عمران، ولهذا سأبدأ اليوم بهما بإذن الله. وأريد أن أتكلم أيضا عن سبب التأخير، وهو أن موعد البث المباشر هو الساعة 11:30، وإن عملية الربط بالقمر الصناعي تستغرق بضع دقائق. لهذا كان المسؤولون قد قالوا لي إنهم سيخبرونني خلال 5 دقائق عندما يتم الربط، والآن حين أخبروني أتيت، ومن الغد أيضا على المنوال نفسه سنتأخر بضع دقائق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. آل عمران آيات 200 آل عمران الآية 200 إلى الآية 201. أهل الكتاب यकीनन अहले किताब में से وإن من أهل الكتاب أي من أهل الكتاب أناس لمن يؤمن بالله، अल्लाह पर ईमान लाएंगे, أي من يؤمنون بالله، लफ्ज़न यह है लमन, إلا أن اللفظ المستخدم في الآية من يؤمن जुबान के मुहावरे का फ़र्क है, وليس من يؤمنون. हम ये कहते हैं فهذا الفرق في الترجمة لاختلاف اللغتين في التعبير. अरबी में तरीक़ فنحن في اللغة الأردية نقول من يؤمنون بالله، بينما حسب الأسلوب العربي وإن من أهل الكتاب كثيرون سيؤمن كل واحد منهم بالله، فهذا أسلوب اللغة. لهذا نترجم المفرد بصيغة الجمع في اللغة الأردية، لكنه يطابق النص العربي. وإن من أهل الكتاب أي من أهل الكتاب أناس يؤمنون بالله، अल्लाह पर ईमान लाएंगे, ये लफ्ज़ी तर्जुमा है जो अल्लाह पर ईमान लाएंगे, أو منهم من يؤمن بالله تقيدا بالصيغة العربية، وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم، और जो उनकी तरफ उतारा गया, खाशिईन लिल्लाह, अल्लाह के خاشعين لله أي متواضعين له. ला यश्तरूना बिआयातिल्लाहि समनन कलीला, لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أي لا يقبلون مالا حقيرا مقابل آيات الله. उलाइक लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, यही वो लोग हैं जिनका अजर उनके रब के पास है। أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. فهل أتناول أولا بعض الأمور الجديرة بالذكر بصفة خاصة أم لاحقا؟ هل أتناول بيان التفاسير القديمة وشرح المفردات أولا؟ فما هي عادتنا في الماضي؟ يا سيدي، أولا شرح الكلمات من القواميس. شرح الكلمات حسنا. खाशीन की हल्ले लुगात ये है, شرح خاشعين الخشوع الضراعة، यानी खुशू इनकिसारी को कहते हैं। बस सवाल ये है कि هنا ينشأ السؤال ما الفرق بين الخشوع والضراعة؟ يقول حضرة الإمام الراغب أكثر ما يستعمل الخشوع فيما يوجد على الجوارح، أي خضوع أعضاء البدن، فحركات الجسم هذه التي
تبدي الخضوع لله كالركوع والسجود توصف باللغة بأنها خاشعة وتسمى حالتها تلك بالخشوع. أما الضراعة فأكثر ما تستعمل فيما يوجد في القلب، أي أن كلمة الضراعة تخص عادة أوضاع القلب وسجود الروح وتواضع الطبع والمزاج. إذا ضرع القلب خشعت الجوارح، أي عندما يكون القلب ضارعا ينشأ الخشوع في الأعضاء، أي تتحول ضراعة القلب إلى خشوع أعضاء البدن. بعض ने इसका बरक्स भी माना लिया है। मसलन अन्नहायतुल इब्न असीर में बरक्स बात लिखी है। وبعضهم فسروا عكس ذلك أيضا، فقد ورد في النهاية لابن الأثير عكس ما ورد في أقرب الموارد، أي الخشوع في الصوت والبصر كالخضوع في البدن، أي استخدم للبدن كلمة الخضوع وللبصر وغيره الخشوع، وهو ليس ضد ذلك تماما، إلا أن المضمون هنا مختلف نوعا ما. तो मैंने ही बरक्स तो नहीं मगर कुछ उलट मजमून है इसमें, मगर हज़रत इमाम राग़िब बहरहाल لكن الإمام الراغب يفوق الجميع في كل حال بفضله تعالى في إدراك القرآن وفهم الكلمات العربية. ما شاء الله. وأقبل هنا رأي الإمام الراغب، وقد فضل سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه وغيره أيضا هذا المعنى حصرا، أن الخشوع في الغالب يتعلق بالبدن، وأن الخضوع غالبا ما يتعلق بالقلب. खुजू का ताल्लुक ज़्यादातर दिल की हालत से है। दूसरी बहसें जो इसमें काबिल ज़िक्र हैं वो ये हैं कि ये कौन लोग हैं जिनका जिक्र हो रहा है। इस सिलसिले में बहुत से والنقاشات الأخرى الجديرة بالذكر هنا बाज़ मुअय्यन नाम भी बयान किए हैं, बाज़ ने तादाद भी। من هم أهل الكتاب هؤلاء المذكورون هنا؟ लेकिन فقد ذكر المفسرون أسماء معينة للبعض، وبعضهم كتبوا عددهم. आपको बात समझ नहीं आएगी कि ये लोग क्यों इस किस्म के इख्तिलाफ कर रहे हैं मुअय्यन करने। لكن هناك مسألة لن تفهم إذا لم أشرحها لكم، वो ये कहते हैं यानी सोचने वाले कि अहले किताब، وهي لماذا هناك خلاف في معنى الآية، وما المشكلة التي يواجهونها في تعيين المذكورين فيها. هم يقولون أي أصحاب الآراء إن أهل الكتاب هم يؤمنون بالكتاب أولا، ثم يقول القرآن الكريم إنهم يؤمنون بما أنزل إليكم، أي هم يؤمنون بالآيات التي أنزلت من أجلكم وبخصوصكم من خلال رسول الله أيضا صلى الله عليه وسلم، وما أنزل إليكم، ثم قال وما أنزل إليهم. فما حقيقة هذا الأمر؟ أول ये कि ऐसे अहले किताब मुराद हैं। هناك ثلاثة احتمالات. فأولا المراد منهم أهل الكتاب الذين لم يؤمنوا بعد، أي لم ينضموا إلى جماعة المسلمين رسميا، إلا أن حالتهم القلبية أنهم مؤمنون في الحقيقة، فهم قد آمنوا بما أنزل إليهم سلفا، لكنهم يؤمنون بما أنزل إليكم أيضا. वमा उन्ज़िला इलैहिम, दोबारा उनका जिक्र वमा उन्ज़िला इलैहिम करके وأكد بذكر وما أنزل إليهم مرة أخرى استمرار تمسكهم بكونهم من أهل الكتاب، وبين على الهامش أنهم مع كونهم من أهل الكتاب ويتمسكون بهم يؤمنون بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم إيمانا كاملا. खाशिईन लिल्लाह, वो खुदा के हुजूर झुकते हैं। ये है एक पहलू जो काबिल। خاشعين لله
هذا الجانب جدير بالانتباه إليه، كما يقول البعض في المعنى الثاني بأن المراد منهم في الحقيقة أولئك الذين آمنوا بالكتاب أولا ثم آمنوا بالنبي صلى الله عليه وسلم والتعليم التي أنزلت إليه، ثم آمنوا امتثالا لأوامر القرآن الكريم بالتعليم الذي آمنوا به سلفا واعتبروه نازلا إليهم. जिस पर पहले ईमान रखते थे और ये वो लोग हैं जो अहले किताब وهؤلاء هم الذين أسلموا من أهل الكتاب في الفترات المختلفة. करते हुए मुफस्सिरीन ने जो लिखा है वो मैं आपके सामने पढ़ के सुना देता हूँ. وأقدم لكم ما كتبه المفسرون في بيان تفصيلهم، فقد ورد في المجلد 9 من التفسير الكبير، كما ورد في تفسير روح المعاني والبحر المحيط. آيات दरअसल أن هذه الآية نزلت في الحقيقة بحق النجاشي، क्योंकि वो कहते हैं कि नजाशी उन लोगों में से था जो मैंने अभी बात बयान की है कि जो ईमान तो लाया अहले किताब में से था. فهم يقولون إن النجاشي كان من هؤلاء الذين ذكرتهم قبل قليل، إذ كان من أهل الكتاب، وحين قرئ عليه الوحي النازل على النبي صلى الله عليه وسلم قال: هذا لا يختلف عن إيماني مثقال ذرة، إلا أنه ظل مسيحيا في الظاهر ويدعى مسيحيا، لكن إيمانه كان قد ارتقى لدرجة حين بلغ النبي صلى الله عليه وسلم خبر وفاته في الوحي صلى عليه. فيقول المفسرون الذين يذكرون هذا الشأن لنزول هذه الآية إن المشركين والآخرين أيضا اعترضوا عند ذلك قائلين: ما هذا الرسول الذي صلى على من لم يره ولم يعلن إسلامه بل ظل يدعى مسيحيا؟ فيقول المفسرون إن هذه الآية نزلت ردا على هذا الاعتراض لتؤكد أنه كان قد آمن فعلا وأصبح مسلما. तो मुफस्सिरीन कहते हैं कि उसके जवाब में ये बताने के लिए कि नजाशी का जनाजा क्यों पढ़ा गया, ये आयत नाजिल हुई. ये वही जो शान नुज़ूल का शौक़ रखने वाले बाद आयात को महदूद करके एक ही जगह. فهؤلاء المولعون بشأن النزول يخصون بعض الآيات بمناسبة واحدة، لكن هذا الحادث بحد ذاته يتميز بشأن، ويمكن أن يحيط به مفهوم هذه الآية أيضا. أما القول بأن هذه الآية نزلت حصرا من أجل النجاشي فليس صحيحا البتة، إذ لم يقبله كثير من المفسرين الذين إذ يذكرون بعض الأسماء الأخرى قائلين أن الآية نزلت بخصوصهم. فعند جريج وابن زيد قد نزلت هذه الآية في عبد الله بن سلام وأصحابه، وقيل إن من هم مصداق هذه الآية 40 شخصا من نجران. أسلموا. فهؤلاء الناس ممن يقولون بالمعنى الثاني عمموا مضمون هذه الآية بدلا من حصره في شخص واحد، إلا أنه ما زال خاصا ببعض الناس. فمن هذا البحث قد عرفنا كم شخصا كانوا قد أسلموا إلى ذلك العصر، لأن هؤلاء المفسرين بذلوا جهودا جبارة في جمع هذه الروايات وعددوا الأشخاص، فيبدو أن 40 شخصا آخر ضمهم وفد نجران الذي ناظروا النبي صلى الله عليه وسلم، فباهلهم النبي صلى الله عليه وسلم إثر ذلك قد أسلموا من أهل الحبشة بالإضافة إلى النجاشي. وبالإضافة إلى الحبشة هناك 38 شخصا، و8 من الإمبراطورية الرومية المجاورة لبلاد المسلمين كانوا قد أسلموا تاركين المسيحية. 8 अफराद ईसाइयत से इस्लाम कबूल कर चुके थे, मगर मुजाहिद के नज़दीक ये आयात
ना पहले أما مجاهد فلا يرى هذه الآيات تخص الأوائل ولا كل هؤلاء، जिनका हर فمضمون هذه الآيات عام يتعلق بكل واحد من أهل الكتاب قد آمن بقلبه وأعلن إسلامه في الظاهر أيضا. और ज़ाहिरन भी उसने कबूल कर लिया हो। ये आयत इन तमाम ईमान लाने वालों के बारे में فقد نزلت هذه الآية بحق كل هؤلاء الذين كانوا من أهل الكتاب فأسلموا. इस्लाम कबूल कर लिया। इमाम राजी ने मुजाहिद के कौल को وقد اعتبر الإمام الرازي قول مجاهد أولى وأفضل من تفسير جميع المفسرين. की तफसीर से मुजाहिद की तफसीर को बेहतर जाना है, लेकिन इसमें ये मसला अभी हल नहीं हुआ कि अगर ये अमूमी आयत है और सब अहले किताब لكن مسألة إيمانهم بعد اعتناق الإسلام होने के बाद फिर بما أنزل إليهم ما زالت غامضة، आने का क्या मतलब है? فهم كانوا سلفا قد آمنوا بالكتاب، वो तो पहले ही فما معنى بما أنزل إليهم بعد إيمانهم بما कहने के बाद أنزل إليكم؟ तुम्हारे ऊपर नाजिल होने वाली वही पर भी ईमान ले आए, फिर ये कहने की क्या जरूरत थी? हजरत मुस्लिम माऊद ने इसकी ये तौजीह فقد كتب سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في هذا الخصوص बाइबल पर ईमान أن إيمانهم بالكتاب المقدس كان تقليديا وعابرا، जो وقد تقوى في الحقيقة بعد الإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم، पर ईमान लाने के बाद فإيمانهم القوي بالنبي صلى الله عليه وسلم قوى إيمانهم السابق أيضا، पहले ईमान को भी وأدركوا مغزاه الحقيقي और उसका हकीकत عند إيمانهم بالنبي صلى الله عليه وسلم. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए। तो इस पहलू से ये माना فهذا المعنى भी दूसरे أفضل من سائر المعاني، सबसे बुलंद। وثانيا يضمن نوعا من التنبؤ. दूसरे इसमें एक पेशगोई का रंग भी है, ले आए यानी उस वक्त तक जो लोग ला चुके थे उनकी बहस नहीं है, बल्कि मुख्तलिफ बाद में आने वाले ग्रोह जो हमेशा इस्लाम में दाखिल होते रहेंगे, فالأمر لا يخص أناسا كانوا قد آمنوا إلى ذلك الوقت، कौन लोग होंगे بل يخص جميع الجماعات المختلفة से खाशियीन में التي ستأتي لاحقا وتنضم إلى المسلمين. इस ताल्लुक में ومفتاح ذلك في كلمة خاشعين، وهذا هو المعنى الثالث. लौटते हैं। ومن هذا المنطلق نعود إلى هذه الآية: इन्न मिन अहलिल किताब लमन युमिनु बिल्लाह, وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله. लमन युमिनु बिल्लाह यहाँ إذ يمكن أن نفسر كلمة يؤمن في الحال والمستقبل أيضا، लाते हैं और एक है जो أي سيؤمنون. ईमान लाएंगे वमा उनजिला इलैहि وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم، वमा उनजिला इलैहिम, और जो उन पर उतारा जा चुका है, तो أي ما قد أنزل إليهم الآن أو ما قد أنزل إليهم سابقا، كأن المعنى أنهم سيدخلون في الإيمان عبر الإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم. فالأمر ما بينه المصلح الموعود رضي الله عنه في صيغة الحال. महज उस ज़माने पर इतलाक़ पाने वाली आयत नहीं, उससे पहले ये लोग या इस أما ما أشير إليه فهو أن الآية لا تخص ذلك الزمن فقط، जारी रहने वाली पेश أن فلانا وفلانا من الناس آمنوا في الماضي أو على هذا المنوال، بل هي نبوءة دائمة أنه لن يعتبر إيمان أي من أهل الكتاب صحيحا إلا إذا آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم وما أوحي إليه. खाशिईन लिल्लाह, ये ऐसे लोग कौन होंगे? خاشعين لله، दिल अल्लाह के हुजूर من هؤلاء؟ और هم الذين تخشع قلوبهم لله على الدوام. मुफरदात का हवाला सुना है कि لقد سمعتم قبل قليل ما قال الإمام الراغب عن كلمة الخاشعين जवारे से ताल्लुक أنها تتعلق بالجوارح، وحيثما ذكر أنها تتعلق بالجوارح كان المعنى مجملا، महज जवारे यानी आज़ाद से ताल्लुक فلم يقل أي من أهل اللغة قط إن الخشوع يخص الجوارح فقط ولا يتعلق بالقلب، فيتعلق بالجوارح والقلب أيضا. इसका दिल से आगाज हो عندما يبدأ الخشوع من القلب ينتشر أثره في الجوارح، जा सकता है।
إذ يمكن أن يفهم بهذا التوسع أن الخاشعين هم الذين يتولد في قلوبهم الخشوع، وتأثرا بهذا الخشوع تسجد لله تعالى أجسامهم أيضا، أي يقبلون في الظاهر. فكلمة الخاشعين هنا توضح أن المراد من الخاشعين هنا ليس المؤمنين بالقلب فقط، لأن كلمة الخشوع تتعلق بالقلب أيضا، إلا أن علاقتها بالجسم أكثر. لهذا من الأنسب أن نفسر أن المراد من الخاشعين هم الذين ينشأ الخشوع في قلوبهم فيظهر على أبدانهم أيضا، وحين يتبين ذلك من الأبدان يؤمن الإنسان علنا. وهنا قد ذكر الله صفة أخرى لهم، هي أنهم لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، أي أنهم يتخذون موقفا مقابل موقف آخر بجرأة وجدارة، فهم لا يبيعون آيات الله مقابل مصالح تافهة، بل يقيمون للإيمان ثمنا كبيرا. وثمنا قليلا هنا لا يعني أنهم لا يبيعونه مقابل مبلغ زهيد من المال أو الدراهم، وإنما المعنى أنهم لا يقبلون أي ثمن مقابل الإيمان، لأنه لا أهمية لشيء مقابل الإيمان مهما كان ثمينا. क्योंकि ईमान के बदले तो हर कीमत बेहकीकत है और बेमानी है। बस ऐसे वो लोग हैं। فهؤلاء الناس يملكون الجرأة لتقديم التضحيات. ये नहीं कि वो सिर्फ आयात का सौदा नहीं करते। فليس المراد أنهم لا يشترون بآيات الله أي ثمن، وإنما المراد أن الخطر سيحدق بهم وأنهم سيخسرون كل ما لديهم حاليا. فالذين يعيشون في محيط يخشى فيه أن يسلب منهم كل شيء، فإن الحفاظ عليه أيضا نوع من الثمن. ومثل هذه الأحداث نجدها كل يوم في تاريخ الجماعة الحديث، الذي هو في الحقيقة إعادة التاريخ القديم، حيث يمارس الضغط على كثير من الأحمديين ويقال بأنه سيسلب منهم هذا المال والثروة ويحرمون من العقار. فحين يلزم بعضهم الصمت فقد أخذوا الثمن. صحيح أنهم لم يتلقوا المال من الخارج، إلا أنهم أخذوا ثمنا مقابل إيمانهم، إذ لم يحرموا من العقار وممتلكاتهم، فهم في الظاهر لم يتسلموا الثمن من الخارج، إلا أنهم وجدوا الثمن مقابل بيع إيمانهم، حيث لم يحرموا من عقاراتهم. فهذا هو الابتلاء الذي أشير إليه، أن الذين خشعت قلوبهم لله وخضعت جوارحهم وأعضاؤهم لله فلا يقيمون أي وزن لأي ثمن مقابل الإيمان، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، أي أن أجرهم محتم ومؤكد. إن الله سريع الحساب. فكلمة سريع الحساب قد سبق أن وردت في دروسنا لترجمة القرآن الكريم، فكنت قد وضحت حينها أن الموضوع في السياق يبدو أحيانا بعيدا ومتأخرا جدا، لكن الله يستخدم في حقه كلمة سريع الحساب. الله تعالى لفظ سريع الحساب استعمال फरमाता है अपने लिए, तो बज़ाहिर मज़मून में तज़ाद दिखाई देता है। अगर ये माने लीजिए فيبدو التناقض في الظاهر. ففي هذه الآية إذا فسرنا أن أجرهم محفوظ عند الله وسينالونه بعد الموت، فما معنى سريع الحساب في هذا السياق؟ إذا تعني كلمة سريع الحساب أنه يحاسب فورا وخلال لحظات، فهو يتخذ القرار بالحساب فورا. वो फैसला कर लेता है हिसाब की रूह से। इसके दो माने निकल सकते हैं। अव्वल तो सबसे पहले जो فيمكن أن يكون له معنيان، أولهما وهو الأساس أن سريع الحساب يعني أنه يكمل الحساب بسرعة، ولكنه يمنح الجزاء بسرعة، ومعلوم أنه حين يتم الحساب يكون الجزاء محفوظا. ये तो तसल्ली हो गई कि हमारा हिसाब हो गया कि हाँ हम बख्शे गए हैं, हमें कोई फिक्र नहीं है। فبعض العمال يقولون لرؤسائهم أكمل حساباتنا، نريد أن نعرف الحساب حتى لو تسلمنا المبلغ متأخرا، وذلك لنطمئن
أن حسابنا قد انتهى، وسرعة الحساب للمؤمنين تطمئننا أنه قد غفر لنا ولا داعي للقلق. فكلمة سريع الحساب ترد في مثل هذه المناسبة التي هي معقدة نوعا ما ولا يفهمها كل شخص. فللناس الذين يتم حسابهم في ضوء التغييرات في القلب، حيث لا يتبين لكل واحد ماذا ينجزون وما هي التضحيات التي يقدمونها، لأن الله عز وجل يقول إنهم لا يقبلون ثمنا قليلا. فكل مؤمن يقدم التضحية حيث لا يعلم سر تضحيته غيره. فهذه الطرق الدقيقة للتضحية لا يحسبها أحد غير عالم الغيب، فهو يجري الحساب فورا ولا يرى أي سبب للانتظار. يقول الله عز وعلا: إنه ليس غافلا عن أي تضحية قدمها الذين قد مروا في هذه الأوضاع واعتنقوا الإسلام مهما كانت تضحياتهم دقيقة وصغيرة، فالحساب جار بانتظام ويؤدي قطعا إلى أن أجرهم عند الله حتما. हिसाब जारी है साथ साथ और हो रहा है, जिसका कतई नतीजा ये निकलता है कि इंदा रब, لأنه حين تم الحساب لا يبدل، هذا مؤكد. अल्लाह के पास है, क्योंकि जब हिसाब हो गया तो उसको तब्दील नहीं किया जा सकता, यकीनी अजर है। दूसरा सरीर हिसाब का मतलब अगर इस दुनिया पर इसका इतलाक करना हो, والمعنى الثاني لسريع الحساب إذا أطلق على الدنيا فالمراد أنهم سينالون أجرهم في الدنيا أيضا، ولن يؤخر الله حسابهم طويلا. وإن الذين يضحون من أجل الله ينالون الجزاء في هذا العالم أيضا. وهذا المضمون ليس جديدا، فقد لاحظنا تحققه على الدوام بالتأكيد. وإذا كان هناك حالات نادرة فلا يستبعد أن يكون الضعف قد طرأ على أوضاعهم القلبية، وأن لا تكون تضحيتهم تتسم بالتطوع. إذ لو كان لهم الخيار في الحقيقة فلربما تخلفوا، فهذا احتمال وارد، إلا أننا لا نستطيع أن نجزم في هذا الاحتمال لأننا لا نعرف ماذا وجد الله سريع الحساب في قلوبهم. فهو يراعي الحكمة، لهذا لا يجوز لنا أن نرد إيمان هؤلاء بهذا القول. فقد بينت الاحتمال، نحن لا نستطيع إصدار الفتوى بحق أحد بالنظر بعين مادية، فنحن لاحظنا في الأغلبية القصوى من الذين ضحوا بأموالهم في سبيل الله أن الله تعالى أعطاهم أضعافا مضاعفة مقابل ما خسروا. وإن الإنعامات التي متع الله بها الجماعة الإسلامية الأحمدية بعد الهجرة من باكستان كثيرة. فإن العائلات التي خرجت من باكستان لم تكن تملك شيئا قد رزقها الله رزقا وفيرا حيث لا قيمة مقابله لما خسروه. فهذا معنى آخر لسريع الحساب، أي أن الله سريع في الحساب والجزاء أيضا، فلن تضطروا إلى الانتظار إلى ما بعد الموت، فما هو مقدر هناك مؤكد، فذلك الجزاء هو الجزاء الحقيقي، لكنكم في هذا العالم أيضا تنالون جزاء هذه الحسنات. والآن أقرأ عليكم بعض المقتطفات مما كتبه المستشرقون في هذا الصدد، لكنني لا أعرف لماذا وضعوا كل هذه النصوص في الأخير. فالعادة أن لتغيير طعم الفم يقدم الطعام الشهي اللذيذ أخيرا، فربما سبب ذلك أنهم قبلوا جميع الروايات التي تتحدث عن هذه الآيات أنها تتعلق بجنازة النجاشي. فهذا المقتبس لم يذكر صاحبه، ولعله المستشرق سيل.
The persons here meant, some will have to be Abdullah ibn Salam and his companions. Others suppose there were 40 Arabs of Najran or 32, या 38 की वजह 32 लिखा हुआ है, Ethiopians, or else 8 Greeks who were converted from Christianity to Mohammedanism. And others say this passage was revealed in the 9th year of the Hijrah, when Muhammad, on Jibrail's bringing him the news of the death of Asma है वो, Asma आयन के साथ है। मैं ये कह रहा हूँ इसने अस्मा लिखा हुआ है, लेकिन जो तलफ़्फ़ुज़ मुझे याद है वो अस्मा नहीं बल्कि अस्मा है शायद, या एन के बाद हे नहीं आती छोटी सी, ये मैं कह रहा हूँ। हाँ, इसलिए उसको फिर अस्मा नहीं बल्कि अस्मा पढ़ा जाएगा। बहरहाल जो भी है, मुराद है नजाशी का नाम था। नजाशी जो أود أن أقول أن اسم النجاشي أصحم، لكنه قد كتب هنا أسهم. على كل حال أيا كان لفظه، فالمراد منه النجاشي ملك الحبشة. और मुसलमानों ने फिर उसको टाइटल बना लिया। وبعضهم قالوا إن النجاشي اسم علم له، ثم جعله المسلمون لقبا له. ولما حدث في عهده هذا الحادث العظيم فقد لقبوا ملوك الحبشة بالنجاشي. على كل حال هناك فريق يؤكد أن النجاشي هو لقب ملوك الحبشة، وأن اسمه الذاتي كان أصحم. Some years before, prayed से मुराद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, prayed for the soul of the departed, at which some of his hypocritical followers were displeased and wondered that he should pray for a Christian proselyte whom he had never seen. अब ये अजीब सी बेमानी बात है। هذا القول سخيف بأن المنافقين تألموا بذلك، وكأن المنافقين أقوياء الإيمان. يقول هذا المستشرق بأنهم تألموا لأنه صليت صلاة الجنازة على من أسلم من النصارى من دون رؤية وجهه. فما علاقة رؤية الوجه بالجنازة؟ فهل يجب على من يريد أن يصلي على أحد أن يرى وجهه أولا؟ और जनाजा पढ़ना इसका क्या ताल्लुक हुआ? क्या सिर्फ उसी का जनाजा पढ़ा जा सकता है जिसका मुंह ना देखो? तो क्या किसी औरत का जो पर्दादार हो, إذا كانت رؤية الوجه ضرورية فكيف يصلى على المرأة المحجبة؟ هذا البحث سخيف جدا، ولم يقصد إلا بيان أن المنافقين كانوا أفضل إيمانا، وأن الذين اتخذوا هذا الموقف كانوا أصحاب مبادئ. यहाँ जिक्र मुनाफिकों की बहस नहीं है सिर्फ, لكن الحقيقة أن المسألة لا تتعلق بالمنافقين، لأن صفة المنافق يمكن إطلاقها عليهم نظرا إلى موقفهم من بعض الأعداء. मानने वाले सिर्फ मानने वाले हरगिज़ मुराद नहीं है। मुराद वो लोग हैं जिनको ये तकलीफ हुई। فليس المراد هنا المؤمنون بالنبي صلى الله عليه وسلم أبدا، وإنما المراد أولئك الذين تألموا بملاحظة شأن الإسلام وشوكته، أن النبي صلى الله عليه وسلم يصلي على ملك عظيم لبلد مسيحي بتلقيه الوحي من الله. ويتبين من الأحداث المتأخرة أنه كان فعلا قد مات آنذاك. فهذا هو الإعجاز الذي يتخبط المستشرقون هنا وهناك لستره، ويحاولون التعتيم عليه بالأقاويل المختلفة، وكأن الأمر عادي جدا لا يستحق الاهتمام، وأن المجتمع الإسلامي قد تشتت فجأة فظهر الاختلاف بعد ظهور هذا الحادث. لكن مما يجدر الانتباه إليه والاهتمام به أن هذه آية عظيمة جدا، حيث أخبر الله تعالى نفسه النبي صلى الله عليه وسلم في الوحي أنه توفي فصلى عليه. أما مسألة صلاة المرء على من لم ينظر إلى وجهه فقد أثارها الفقهاء، أنه هل تصح صلاة الغائب أم لا؟ فكان قد توفي سابقا فصليت عليه الجنازة لاحقا.
وكان الأستاذ ملك سيف الرحمن اقترح علي أن أقلل من أداء صلاة الغائب، وكان قد ذكر أيضا أنه مع صحة رواية الصلاة على النجاشي، وذكر أحدا آخر قد صليت عليه صلاة الغائب إلا أن تلك العادة لم تكن سائدة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا بدأت تصلي صلاة الغائب سوف يصر العالم كله على أن تصلي على أقاربهم صلاة الغائب. فليس المراد رؤية الوجه، غير أن نقاش صلاة الغائب يمكن أن يكون أحد قد أثاره أنه يصلى على من يكون موجودا أمام المصلي ولا يصلى على الغائب. गैब फौत होने वाले का जनाजा नहीं पढ़ा जाता। इस ज़मन में अब मैं आपको ये भी बता दूं कि मलक साहब की पेशगोई सच्ची निकली है। فأود أن أخبركم أن نبوة الأستاذ ملك بهذا الخصوص قد تحققت، إذ يطلب ذو كل ميت أن أصلي عليه، وإذا قبلنا كل هذه الطلبات فلن يبقى هذا العمل حسنة بل يصبح بدعة. जो सुन्नत हसना नहीं रहेगी बल्कि बिदअत में तब्दील हो जाएगी। इसलिए मैं अभी मुतनब्बे कर रहा हूँ सब जमात को कि सिर्फ इत्तला देना फ़र्ज है अगर मैंने समझा। لهذا أنبه الآن أبناء الجماعة كلهم أن عليهم أن يخبروا فقط، وإذا رأيت شخصيا أن أصلي على متوفاهم فسوف أصلي من تلقاء نفسي، وإلا فلاجتناب هذه الفتنة التي نبهني إليها الأستاذ ملك لفراسته وكنت قد قبلت رأيه، فقد فوضت مؤسسة أنجمن أن تشفع لي إذ رأت مناسبا بحق أحد أن أصلي عليه صلاة الغائب فلها في ذلك حق، وبعد ذلك سأتخذ القرار بنفسي. बाकी मैं खुद फैसले करूंगा। लेकिन अब ये ऐसा रिवाज आम हो चुका है, बल्कि ऐसी शर्तों के साथ आम हो गया है कि मुझे ये भी बताया जाता है لقد أصبحت عادة سائدة لدرجة أن كثير من الأحمديين يلحون علي أن أصلي على قريبهم وأن تبث الصلاة عبر MTA، إذ يمكن أن أصلي بعد صلاة الجمعة مثلا، فكأن القصد من الجنازة إظهار النفس أو إقامة التباهي بالأعزة وليس نيل المغفرة. बस आज के बाद दोबारा फिर कम से कम इतनी देर के लिए कि हमें यकीन हो जाए कि ये रस्म मिट गई है। فبعد اليوم إلى أن نتأكد أن هذه العادة اختفت نهائيا علينا أن نعود إلى الحالة الأولى، أي سنة الخلفاء السابقين، حيث لم تكن تصلى الجنازات يوميا بل كانت تصلى نادرا. समझ गए? बाज़ दफ़ा मैं इस वजह से आज खुद इस्तिस्ना कर लेता हूँ कि एक शख्स हिजरत की हालत में है, वापस जा नहीं सकता, उसकी वालदा أحيانا أنا أستثني شخصيا إذ يكون أحدهم في المهجر ويموت أحد والديه أو أقاربه الأعزة ولا يستطيع العودة، وهذا الابن لا يستطيع أن يشارك في صلاة الجنازة شخصيا فيكتفي بصلاة الغائب وهو يحزن ويتألم كثيرا. أو أن بعض الناس يقتلون في الحوادث أو يستشهدون، فهذه الأمور أستثنيها أنا بنفسي. يمكن أن تخبروني فقط فهو ضروري لأشارك في الدعاء لمغفرة الميت، أما اتخاذ قرار صلاة الجنازة على الغائب فاتركوه لي، فالدعاء للمغفرة هو الأمر العظيم في الحقيقة وهو الهدف الحقيقي. ومن هذا المنطلق حين ذكر أنه لم ينظر إلى وجه النجاشي فخطر ببالي أنهم قد يفكرون أن الجنازة ليست صحيحة. أما المستشرق سيل فيبين سببا آخر لنزول هذه الآية فيقول: And accordingly, in the 5th year of the Prophet's mission, 16 of them, 4 of whom were women, fled into Ethiopia, and among them Uthman ibn Affan and his wife Ruqayya, Muhammad's daughter. This was the first flight, but afterwards several others followed them, retiring one after another to the number of 83 men and 18 women besides children. These refugees were kindly received by the Najashi. فهو يقبل أن النجاشي كان لقبا إذ كتب ذا نجاشي، فحين يقول ذا نجاشي فيعرف أن هذا لقبه وليس اسمه، لكنه يكتب بين قوسين ब्रैकेट में लिखता है Dr. Prideaux seems to take this word for a proper name.
but it is only the title of the Arabs. It is only the title the Arabs give to early king of this country. The life of Muhammad के हवाले से لكنه كتب اقتباسا من حياة محمد who refused to deliver them up to those whom the Quraysh sent to demand them, and as the Arab writers unanimously attest, even professed the Mohammedan religion. ये वाक़या की तफसील उसने लिखी है, ये तो वैसी और कोई ख़ास बात नहीं जो काबिल बहस हो. وهذا هو التفصيل الحادث الذي كتبه ولم يكتب شيئا أكثر يجدر بالذكر. والآن نبدأ الآية الأخيرة من سورة آل عمران: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. أي يا أيها المؤمنون أبدوا الصبر أكثر من العدو وراقبوا الحدود واتقوا الله لتفلحوا. أقرأ هذه الترجمة من التفسير الصغير وهي من آل عمران الآية رقم 201، وهذا الرقم باعتبار البسملة آية، لأننا نعد البسملة آية أولى، أما في أغلبية المصاحف الأخرى فستجدون رقمها 200 لأنهم لا يعتبرون البسملة آية. क्योंकि बिस्मिल्लाह को शुमार नहीं करते. अस्सब्र, सब्र क्या चीज़ है? इसकी लुग़वी बहस ये है, अस्सब्र अल-इमसाकु फी ज़िक़्न, الصبر لغة الإمساك في ضيق. रुक जाना सब्र कहलाता है. और وصبرت الدابة حبستها بلا علف، أي حبس الدابة من دون أن يقدم لها العلف، فيقولون أنا صبرت دابتي، ومعناه حبستها ولم أقدم لها العلف. وكانت هذه العادة عند بعض العرب، لكن النبي صلى الله عليه وسلم قد نهى عن ذلك بشدة وحذر كل من يقوم بذلك، وهذا ليس خاصا بالدواب فقط. ये वो आदत है जो बाज़ दफ़ा अरबों में पाई जाती थी, मगर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बड़ी सख्ती से मना फरमाया. और فمن أبشع الجرائم أن يربي المرء ماشية ثم لا يخجل من حرمانها من العلف، مع أنه يكسب منها الحليب واللحم والجلد أيضا. आपको पालते हैं और आपको इतनी भी हया नहीं कि उनको चारा ही डाल दें जबकि वो आपको दूध देते हैं. فمن حرمها العلف فقد ارتكب أبشع جريمة. बड़ा जुर्म बन जाता है. وقد أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أنه رأى صاحبة هرة تعذب في النار لأنها حبستها في البيت ولم تطعمها. فكل حيوان يحبس من واجب حابسه أن يهتم بطعامه وشرابه وكل حاجاته. فإذا حبس أحدهم الحيوان المحروم من النطق على هذا النحو يقال صبرت الدابة. وهذا الفعل لازم ومتعد أيضا. اصبروا وصابروا أي اصبروا واستبقوا الصبر. فقد ورد في رواية احبسوا أنفسكم على العبادة وجاهدوا أهواءكم. मुफ़रदात इमाम राग़िब में है कि इसका आला माना और असल माना यही है कि तुम अपने. فقد قال الإمام الراغب إن أفضل معنى لهذه الآية إن نفوسكم ستمل وتسأم من العبادة فعليكم أن تصبروها على العبادة. وأسمى معاني الصبر أن جاهدوا أهواءكم. أما صابروا فمعناها أن علموا الصبر أو استبقوا الصبر. वो कहते हैं इसका मतलब ये बनता है कि अपनी ख्वाहिशात को सब्र सिखाओ. أي علموا أهواءكم الصبر واحصروها ضمن حدودها وتحكموا بها، فهذا هو معنى صابروا. ये साबिरू का मतलब बनता है.
अक़रबुल मवारिद में लिखा है सबर रजुल अलल अम्र। أما أقرب الموارد فقد ورد فيه صبر الرجل على الأمر نقيض جزع أي جرؤ وشجع وتجلد أي أظهر الشجاعة والبسالة أي تحلى بالشجاعة والجرأة في المعركة. मैदान कारज़ार में जो बहादुरी के कारनामे करे कहेंगे तजल्लदा, उसने जुर्रत और बहादुरी दिखाई। सबरा अन शय अमसका, صبر عن الشيء أمسك أي الامتناع عن أمر أو الثبات على أمر. صبر فلان عن الأمر حبسه أي منعه عن أمر معين. तो सबरा वही मुतअद्दी मानों में इस्तेमाल होगा यहाँ, किसी और को रोकना भी सबरा के लफ्ज़ وهنا أيضا ज़ाहिर किया जाता है। متعد صابره أي يطلق الصبر على منع أحد من أمر. صابره غالبه في الصبر أي أراد أن يسبقه في الصبر، فهذا أيضا من معاني صابر. فصابروا تعني استبقوا الصبر، ومن معانيها أيضا علموا الصبر. فكل هذه المعاني وردت في أقرب الموارد. أما تاج العروس فقد ورد فيه الصبر نقيض الجزع. قال الجوهري الصبر حبس النفس عند الجزع، أي الصابر من يحبس نفسه عند الجزع، أي يكون الإنسان مصابا بقلق شديد وألم فيحبس نفسه عن الشكوى، فهذا هو الصبر. وقال ذو النون الصبر التباعد عن المخالفات، ويقصد بالمخالفات اتخاذ السبيل ضد ما أمر الله ورسوله، أي الصبر الابتعاد عن معصية الله ورسوله. الصبر الوقوف مع البلاء بحسن الأدب. وفي تاج العروس الصبر الوقوف مع البلاء بحسن الأدب، أي أن يبقى المرء متصديا للمصيبة ولا يهرب منها، ويتمسك بالقرار في المصيبة بأدب. فالإنسان إذا قبل الابتلاء فقد صبر. ذات مرة نصح النبي صلى الله عليه وسلم امرأة كانت تجزع إثر وفاة ابنها، فردت عليه بكلمات مسيئة، ثم حين علمت بأن الذي أساءت إليه كان النبي صلى الله عليه وسلم أسرعت إليه وقالت له معتذرة أنا أصبر، فقال لها صلى الله عليه وسلم الصبر عند الصدمة الأولى. فهذا المعنى الذي أورده أحد المفسرين للصبر صحيح تماما، أي الصبر عند استيلاء الحزن وسيطرة الألم، وإذا خرج الإنسان من الابتلاء سالما فهو صابر، أما لاحقا فلا بد من الصبر. बाद में तो सब्र आ ही जाता है। कोई भी ऐसा नहीं है जिसको खुदा सब्र न सिखा दे, या उससे पहले वो मर जाए तो उसको वैसे ही सब्र आ जाएगा, मगर वो सब्र जो जज़ा के लायक है। أما الصبر الذي يترتب عليه الجزاء العظيم والذي وصفه الله تعالى وسيلة للفوز برضوان الله غير العادي فهو عند غلبة الحزن. आगे लफ्ज़ है राबितु, وبعدها كلمة رابط. ربط الفرس، فللصبر والربط معنى واحد، إلا أن الصبر أن يتمسك الإنسان بما لا يحبه. فالصبر على إيذاء الأعداء حيث يريدون شراء الإيمان
فإن التمسك بالإيمان بشدة هو الصبر، أي أنهم بذلوا قصارى الجهود لكنكم لم تتخلوا عنه. कायम रहना सब्र कहलाएगा इस माने में। तुमने अपना दामन नहीं छुड़ाया, वो तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन तुम उस हालत पे कायम रहे। और रब्त है وتمسكتم به वो भी كما يعني الربط الاتصال والالتقاء وإنشاء العلاقات المتبادلة. ومن هذا المنطلق تعني هذه الكلمة इसी लिहाज से राबितू का أن يربطوا الخيول على किया الحدود، जाता है कि सरहद وإن كان معنى الربط فقط ليس ربط मतलब الخيول، है बांधो, मगर सरहद पर बांधना ये मौका महल के लिहाज से माने लिए गए हैं या وإنما فسر ربط الخيول على الحدود بمقتضى المحل हवाला दिया गया है। أو للإشارة إلى عادة سائدة في العرب. रवायत बयान करते हैं बाद सहाबा की कि राबितू को لكن بعض المفسرين ذكروا رواية بعض الصحابة कई गज़वात أن المعنى الحرفي لرابط لا يصلح، हुए। فهم يقولون إنهم شاركوا النبي صلى الله عليه وسلم في الغزوات الكثيرة अलावा जो हालतें हैं فلم يجدوا قط في غزوة घोड़ों को सरहदों पर أو في حالة أخرى أن المسلمين ربطوا الخيول على الحدود. فهم يقولون بأن الترجمة الحرفية التي تنافي الأحداث التاريخية وتعارض سنة النبي صلى الله عليه وسلم وسنة صحابته لا تصح. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मदीने में हो, فهذه الرواية للصحابي صحيحة، ईरान की सरहद إذ لم يحدث قط أن يكون النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة وربطت الخيول على الحدود مع إيران. को सरहदों पर नहीं बांधा जाता, निगरानी की जाती है सरहदों की। सरहदों पर فربط الخيول تعبير، दुश्मन हमला करे أما في الحقيقة فلا تربط الخيول على الحدود، وإنما الحدود تراقب، حيث يكون النظام أنه إذا هاجم العدو وجد الخيول على الحدود، أي لا تتيح للعدو فرصة كافية ليجد الحدود خالية. आजकल की दुनिया में भी कहीं आपको जंगी कार्रवाइयां ऐसी नहीं मिलेंगी فيشن الهجوم المفاجئ. वाक़ियतन सबकी सरहदों पर فهذا العمل يتم من خلال المراقبة بانتظام، لأنه حتى في العصر الراهن أيضا لا نجد في العمليات الحربية أن يكون الجنود كلهم على الحدود، فوصول الجيوش إلى الحدود يتطلب وقتا طويلا، إذ تبدأ الاستعدادات قبل أشهر عدة، وكذلك العدو أيضا لا يمكنه الوصول للهجوم فورا، وإنما يكون هناك مراقبون يترصدون تحركات العدو فيخمنون أن للعدو نيات سيئة، فتبدأ الجيوش تزحف إلى هناك رويدا رويدا. और आजकल के ज़माने में आलात जंग की हिफाजत के मकसद के भी खिलाफ है कि हर वक्त वहाँ बैठे रहें। बस राबितू का मतलब ऐसी निगरानी रखना है। أما أن تبقى الخيول مربوطة دوما على الحدود فيخالف الفطرة، كما أنه ينافي حماية أجهزة الدفاع وآلات الحرب أن تبقى على الدوام على الحدود. فمعنى رابط أن تراقب العدو حيث لا يتمكن من مفاجآتكم ويجدكم مستعدين للدفاع عند كل حد. ومثل ذلك كمثال نظام المصل والتلقيح ضد الأمراض، أي عندما يقدرون هجوم العدو يتحصنون. ومثل ذلك حين تتفشى الأوبئة نقوم بالتلقيح ضدها، وفي ذلك تكون رسالة للجراثيم أن المنطقة التي هاجمتها هي مستعدة لمقاومتها سلفا. فهكذا نظام الجسم الإنساني، وهذا هو مدلول رابط. तो ये राबितू का मफहूम है। राबितू का रूहानी माना लेते हुए ताजुल रूस ने लिखा है कि इर्तिबातुल खैल अल मुहाफ़ज़तुन। أما المعنى الروحاني لرابط فقد كتب صاحب تاج العروس أن رباط الخيل المحافظة على مواقيت الصلاة، أي هو أداء الصلوات في موعدها، فليست هناك حدود مادية فقط، بل كل الحدود التي يمكن منها شن الهجوم على المرء تجب حراستها.
क्योंकि सबसे ज़्यादा खतरनाक है। وفي هذا الصدد कहते हैं إن هجوم الشيطان حائز किनारों पर أهمية हिफाजत قصوى रखो, यानी لأنه कोई أشد ताला आ जाए और خطورة. तुम्हारी नमाज فصاحب को هذا المعنى يقول حافظوا على أطراف مواعيد الصلاة فحذار أن تصلوا إلى الأطراف فتفوت صلاتكم. لهذا بين هذا المعنى أيضا. وبما أن مواقيت الصلاة تعين حدود الوقت فمن هذا المنطلق هذا المعنى لطيف. दिल से भी इस मजमून का ताल्लुक है रब्त का. كما أن موضوع الربط له علاقة بالقلب أيضا. فمعنى ربط الله على قلبه أن الله قوى قلبه، فقد ورد ذلك في المنجد. وقد قبل الإمام الراغب أيضا هذا المعنى حيث يقول فلان رابط الجأش إذا قوي قلبه. ये रब्त का माना है. وربطنا على قلوبهم واستشهد بآية وربطنا على قلوبهم أي قوينا قلوبهم. فمعنى ربطنا لممنا شملهم وحفظناهم من التشتت والافتراق. अब इस लिहाज से अब हम वापस लौटते हैं. والآن نعود إلى هذه الآية الأخيرة من سورة آل عمران أي آل عمران की आखिरी आयत है. या अय्युहल्लज़ीना आमनु अस्बिरू वस्साबिरू. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. فالمعنى الظاهري لها قد سبق ذكره، أي المشاكل التي تصيب المرء من العدو والأخطار التي لها علاقة بالحدود المادية، أي لها علاقة بهجمات العدو. فحين نترجم هذه الآية من هذا المنطلق فسبب وضع هذه الآية في نهاية السورة أنه قد ذكرت 3 غزوات كبيرة هي بدر وأحد وحمراء الأسد. وهناك بعض الإشارات الواضحة إلى أخطار محتملة في المستقبل أيضا. तो ये इन तमाम मौक़े पर जब दुश्मन से मुसलमान बरसरे पैकार हुए. ففي كل هذه الأحداث حين اشتبك المسلمون مع العدو حماهم الله حماية غير عادية، لكنه يتضمن أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يراقب الحدود ويراعيها دوما ويترقب ما هي مؤامرات العدو ومكائده. وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد أقام نظام الرباط سلفا. أي صحيح أن الخيول لم تربط فعلا على الحدود، إلا أنه صلى الله عليه وسلم كان يراقب تحركات العدو دوما. ففي هذه السورة نبه الله المسلمين إلى ألا يقوموا على الحدود حيث يراهم العدو فينتبه إليهم. لهذا قد نهى من مصادقة الناس الذين يريدون الاطلاع على أسرار المسلمين ليستخدموها ضدهم، لأنهم ليسوا ناصحين لهم بل يريدون لهم الضرر، وإذا أصابهم سوء فرحوا به. घोड़े बांधने का ये दूसरा माना भी बयान हो गया इसी सूरत में कि तुम लोग दुश्मन की हरकतों पर निगाह रखो, बारीक नजर रखो और ला तजस्सुसू का ये मतलब हरगिज नहीं है. فهذا هو المعنى الثاني لربط الخيول على الحدود في الصورة نفسها، وهو أن تراقبوا تصرفات العدو بدقة وإمعان فلا تجسسوا. لا تعني أبدا أن لا تراقبوا العدو أيضا، بل التوجيه الإلهي لا تجسسوا يتعلق بمجتمعكم، حيث إن حسن الظن يقوي مجتمعكم ويؤدي إلى الرباط، وإذا تجسستم في مجتمعكم فهذا ينافي الرباط. لهذا أفشوا حسن الظن في مجتمعكم. أما الأعداء فراقبوهم بدقة، إذ دوما يتآمرون عليكم ويخططون ضدكم. ومن هذه الناحية يجب أن تكون جماعتنا حذرة جدا. فصحيح أن الله عز وعلا أحيانا ينبهنا إلى نتيجة أخطاء العدو ويطلعنا على خططه ومكايده. أما جهود الجماعة المنسقة لمراقبة أوضاع العدو فما زال هناك في رأيي تقصير في هذا المجال. فهناك نظام بوساطته
تصل إلينا أخبار العدو تلقائيا من الله، وهو أن كل أحمدي يكتب في رسالته عما يجري حوله، وهذه الرسائل لا تتضمن بشكل عام ما يجذب اهتمام القارئ، إلا أننا حين نقرأ في عدد من الرسائل بعض الأوضاع المعينة من نوع واحد نستفيد منها. حيث نطلع على أن العدو ينسج مكيدة وأن اتجاهها إلى جهة معينة، فمثلا قد ذكرت جريدة جنگ اجتماع أتباع المودود، وقد ثبت كذب هذا الخبر قطعا، والخبر يفيد أن الشباب الأحمديين تآمروا على الطلاب غير الأحمديين المارين من محطة سكة الحديد في ربوة، وسعوا للإساءة إليهم وضربوهم، فأبدت الأمة الإسلامية على حد زعم مراسل الجريدة ردة فعل، فصدر الإذن العام لقتل الأحمديين في كل مكان، ومورست اعتداءات شنيعة ضدهم، مع أن تحقيقهم القضائي قد أثبت أن هذا الكلام كذب قطعا. إذا كان هؤلاء الصحفيون يقولون بأنهم لم يكونوا يعلمون الحقائق، فهو كذب مقصود وبهتان وفتنة، لأنهم بذكر هذا الخبر يثيرون قضية يعد لها الشعب من جديد، حيث يقال للشعب: انظروا، حين تصرف الأحمديون على نحو معين في الماضي ظهرت هذه الأحداث، والآن نحذركم أن هذه الجماعة الأحمدية إذا قامت بتصرف مماثل فأبدوا ردة الفعل نفسها. أما الحقيقة الثابتة أن بعض الطلاب من الجماعة الإسلامية للمودود، وانضم إليهم بعض الطلاب الآخرين أيضا، استخدمتهم الحكومة المعاصرة فنسجوا مؤامرة بدعم الحكومة ضد الجماعة، وليست الجماعة الإسلامية الأحمدية هي المسؤولة عن هذه الاضطرابات. وعندي شواهد قوية لإثبات هذه المؤامرة، وقد بينت في بعض خطبي أيضا، ولا داعي للتكرار هنا، وإنما أريد أن أخبركم كيف تطلعنا الأخبار الآتية من المناطق المختلفة على مؤامرة، غير أنه لا يوجد أي نظام مدبر لهذه المساعي. ثم في مدينة هزارة في إقليم سرحد، حيث دوما يسعى للمبادرة في المظالم والاستباق المظالم، شن هجوم على الشباب الأحمديين حسب خطة مدبرة بقصد الفتنة بحضور الشرطة، فضربوا بشراسة، وحين دافعوا عن أنفسهم طلب المهاجمون البنادق وأطلقوا النار. ثم نشرت الأخبار في الجرائد فورا في الإقليم كله أن الشباب الأحمديين هاجموا الطلاب غير الأحمديين العزل المظلومين نتيجة مؤامرة خطرة وضربوهم، مما أدى إلى اندلاع اضطرابات خطرة جدا. असल बात के बिल्कुल बरअक्स मैंने ही वही बात जो रेलवे स्टेशन रब्वा के خلافا للحقائق، حيث كرروا ما نشروا عما حدث في محطة القطار في ربوة، والذي أرسل إلي قصاصة من جريدة جنگ وضع خطا تحت الخبر، فهو لم يكتب عن هذه الأحداث نتيجة جهود الجماعة المنسقة، بل إن هذه الأخبار تصلنا من هنا وهناك بشكل عابر، فنقدر ما الذي يخططه العدو. मगर ये आयत करीमा हमें बता रही है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में बाकायदा لكن هذه الآية تخبرنا أن في زمن النبي صلى الله عليه وسلم كان هناك نظام معين لمراقبة أعمال العدو، وكان من المستحيل أن يفاجئ العدو المسلمين. وفي الطرف الآخر كان الأمر بالصبر على الأمور الشخصية وكتمانها والحفاظ عليها، وألا تدعوا العدو ليطلع عليها، وحافظوا الحدود. فهذا أحد المعاني المستنبطة من هذه الآية في ضوء سنة النبي صلى الله عليه وسلم. दूसरे अब देखें या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरू व साबिरू,
सब्र की तालीम تعالوا نلاحظ المعاني الأخرى لها. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا. إن تعليم الصبر هنا سبقه ذكر معارك كبيرة، فلم يكن ممكنا لو كانت المعارك الإسلامية عدوانية. فمن ذا الذي ينصح المعتدي المهاجم بالصبر؟ بل يتضح أنه كانت استفزازات شديدة من قبل العدو، حيث كان يثير الفتن بانتظام. ورغم صبر المسلمين كانت تظهر أحيانا أحداث تؤدي إلى اندلاع نار الحرب. فبعد الإشارة إلى هذه الأحداث البارزة وبعض الأحداث الأخرى، يقول القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا. أي يا أيها المؤمنون تمسكوا بأهداب الصبر، ففي ذلك خير لكم. فالصبر هناك يشمل كلا المعنيين، أي الصبر على أذى العدو والمحافظة على الحسنات. فحذاري أن تتصرفوا مقابل أذى العدو حيث يتسنى له تبرير فتنه، وحذاري أن تبدلوا حسناتكم فلا ترتدوا نتيجة إيذاء العدو، ولا تدعوا ولاءكم يتزعزع، بل ينبغي أن تتمسكوا بالصدق بكامل الاستقامة والوفاء. وصابروا أي انصحوا الآخرين أيضا بالصبر، واستبقوا الصبر فيما بينكم، أي إن الصبر شيء عظيم. وحين ترون الآخرين يتحلون بالصبر فلا تشفقوا على أنفسكم، لأنه يحدث أحيانا أن الإنسان حين ينظر إلى أحد يصبر تخور قواه من الداخل. فهناك توقعات من خدام محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقرروا أنهم إذا رأوا المظلومين الصابرين سيثورون من أجلهم، فالآية تأمرهم أن يبدوا الصبر أكثر منهم. أو إن الأمور التي من أجلها قدموا التضحيات سيحمونها بصبرهم ويحافظون على تلك القيم، ولن يتخلفوا بأي ثمن عن ذلك الطريق الذي يسلكه الإخوة الذين قدموا التضحيات. ومن معاني صابروا أن توجهوا إلى الضعاف منكم الذين يتزعزعون أحيانا، فبعملكم وتمسككم بالصبر وجهوهم أن الصبر خير لهم. وكذلك من معاني رابطوا أنكم إذا تمسكتم بالصبر هكذا فستمنعون الأخطار المحتملة في المستقبل. अगर तुम इस तरह सब्र करोगे तो आइंदा खतरात से पेशबंदी करने वाले होगे। जब सब्र की तालीम दोगे तो तुम लोग तैयार रहोगे कि आइंदा जब भी ऐसे इब्तला दोबारा आएंगे। فبتعليمكم الصبر وتواصيكم بالصبر سيجدكم العدو مستعدين لمواجهة الابتلاء ومقاومة العدو، ولن يهزمكم العدو أبدا. فهذا الموضوع يندرج في مضمون رابطوا، فكلا معنى رابطوا يصح هنا، أي رابطوا أي اربطوا على قلوب بعضكم بالصبر وتعليم الصبر وتحولوا إلى جماعة صابرة. तुम एक दूसरे के दिलों को बांधो और सब्र के जरिए एक जमीयत में तब्दील हो जाओ, क्योंकि सब्र करने वाले लोग हमेशा इकट्ठे होते हैं। لأن الصابرين يجتمعون دوما، فحالة الغم والألم تجمع المصابين والذين يواجهون المشاكل، إذ تنشأ بينهم علاقات بالطبع، كما يقول الشاعر: जो तकलीफ से गुजरे हों। जैसे कहता है एक शायर के आंदलीब मिल के करें आहुजारियां। تعال يا عندليب نبكي ونتنهد معا، فأنت تنادي الورد وأنا أتألم على فراق الحبيب. हम जानते हैं और कि दुख क्या होता है, हम इकट्ठे होते हैं। और फैज भी कहता है, रकीब से खिताब करता है, فكلانا جريح ومصاب ونعرف ما هو الألم والحزن، فتعال نجتمع. وهذا ما بينه الشاعر فيض أحمد فيض أيضا في إحدى قصائده. ففي هذه القصيدة كلها نظم مضمون صابروا الذي يؤدي إلى نشوء مضمون رابطوا، مما يعني أنه ينبغي
أن يجتمع المواجهون لأوضاع مماثلة. गम बांटने की कोशिश करोगे सब्र की तालीम देकर وتشاركوا في الأحزان فيما بينكم بالتواصي بالصبر. وإن الحل الذي بينه القرآن الكريم لمشاكل الزمن الأخير يتمثل في وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ومن جمال البيان القرآني أنه استخدم كلمة بالصبر مرة واحدة، لكنه بين المعنيين. وتواصوا بالصبر أي إذا أردتم أن تتواصوا فعليكم بالصبر، لأن الناصح لا يجد بدا من الصبر، لأنه إذا لم يصبر فلن ينفع نصحه. इसलिए अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी नसीहत आला नताइज पैदा करे तो चिमटे रहना छोड़ना नहीं. لهذا إذا أردتم أن تكون نصيحتكم نافعة ومؤدية إلى نتائج رائعة فاصبروا عليها ولا تتخلوا عنها. فموضوع فذكر إن نفعت الذكرى، أي إذا أردتم أن تنصحوا فيجب أن تتخذوا أسلوبا لذلك حتى تكون فائدتها مؤكدة. के मजमून से चिमटे रहते हैं और सब्र की नसीहत करते चले जाते हैं. أي إذا أردتم أن تنصحوا فيجب أن تتخذوا أسلوبا لنصيحتكم حتى تكون فائدتها مؤكدة. وتواصوا بالصبر أي ينصحون بالصبر ويداومون على النصيحة بالصبر، أي عندما ينصحون فبأنفسهم يتمسكون بمضمون الصبر ويستمرون في النصيحة بالصبر، وبذلك يقدمون نموذج الصبر. ففيها معنيان، أولهما أنهم حين ينصحون الآخرين بالصبر فهم يصبرون على هذه النصيحة، والمعنى الثاني أنهم لا ينصحون أحدا بالصبر إلا بعد أن يسجلوا شخصيا أروع نماذج الصبر، فصبرهم يقوي نصيحتهم ويظهر صدقهم. فهذا هو المضمون نفسه الذي ورد في واصبروا وصابروا ورابطوا. ونتيجة له يظهر أمران، أولهما أن قلوبكم ستترابط فيما بينكم وتتحدون، والثاني أنكم ستظلون تراقبون حدود العدو، لأن من معاني ربط الخيول على الحدود. فحين توحدت مصالحكم وأخطاركم يجب أن تسعوا جاهدين حتى لا تقع هذه المصائب في المستقبل. فالصبر لا يعني أن يتقبل المرء المصيبة مستسلما لها. فمن هذه الآية يستنبط مضمون الصبر، وهو أن يقبل المرء المصيبة باعتبارها ابتلاء من الله ويخضع لمشيئة الله، حيث لا يتخلى عن الصفات النبيلة التي تحلى بها والتي تبذل جهود وتلحق به أضرار لصرفه عنها. فهذا هو موضوع الصبر. فالاتحاد والتعرض للأذى لا يعني أن تقبلوا هذا الوضع حيث لا تبالون بإزالته وتقولون لا بأس أن يستمر هذا الوضع، لأنكم ستتمسكون بالصبر. كلا، بل السعي لإزالة هذا الوضع لا ينافي الصبر، بل ينبغي أن تتجهزوا أكثر من ذي قبل، لأن المرء لا يدرك الأحزان إلا حين يواجهها. لهذا فإن عدم عقد العزم لإزالتها والخضوع لها، حيث يقول المرء مستسلما بأنه قد حدث ما كان لابد أن يحدث ولا نبالي فليفعل بنا الآخرون ما يريدون، فليس من معاني الصبر، لأن رابط يناقض هذا المضمون. واتقوا الله لعلكم تفلحون. لقد وضعت هذه الآية في الأخير مراعاة لقواعد الحرب، إذ قد سبق ذكر الابتلاءات، وأخيرا هناك تذكير بأنها ستحدث في المستقبل أيضا. فعليكم أن تتلقوا الدرس من الابتلاءات الماضية بخصوص القادمة، فكونوا مستعدين ومتوحدين، ففي ذلك تكمن نجاتكم. والثاني إن الحسنات التي تتمسكون بها ستبتلون بخصوصها،
في المستقبل أيضا، حيث تبذل الجهود لإبعادكم عنها، فعليكم أن تتمسكوا بالحسنات بكل وفاء، ولا تظنوا أن زمن الابتلاءات قد انقضى وانتهى. ये न समझना कि वो इब्तला का ज़माना गुजर के पीछे रह गया है। अब इमाम रागिब सब्र के मुतालिक फरमाते हैं, सब्र के माने الآن يقول الإمام الراغب حول الصبر: الصبر حبس النفس على ما يقتضيه العقل والشرع أو عما يقتضيان حبسها عنه، فالصبر لفظ عام وربما خولف بين أسمائه حسب اختلاف مواقعه، فإن كان حبس النفس لمصيبة سمي صبرا. किसी भी मुसीबत के वक्त नफ्स को रोक रखने को भी सब्र कहते हैं और रोज़ा को भी सब्र कहते हैं। فالصبر لفظ عام وربما خولف بين أسمائه حسب اختلاف مواقعه، فإن كان حبس النفس لمصيبة سمي صبرا. فالصبر حبس النفس في أي مصيبة، أي ليس حصرا في المصيبة الدينية. وسمي الصوم صبرا لكونه كالنوع له، فالصائم يحبس نفسه عن أمور كثيرة يعملها في حالة الإفطار ولا تعد من الذنوب وهي من الحلال، فمن الصبر حبس المرء نفسه عن شيء معين من أجل غاية سامية. आयत करीमा फमा असबरहुम अलन्नार की तफसीर में अबू उबैदा ने कहा है कि लुगत में सब्र के माने जुर्रत के भी हैं। قال أبو عبيدة في تفسير قوله تعالى: فما أصبرهم على النار، إن ذلك لغة بمعنى الجرأة. وقد فسر الإمام الراغب قوله تعالى: اصبروا وصابروا، أي احبسوا أنفسكم على العبادة وجاهدوا أهواءكم. وهنا سيكون معنى ربط الخيول عند الحدود أن ابتعدوا عن حدود الله، والمعنى سيكون معاكسا، إذ يكون معنى الاقتراب إلى الحدود أي ربط الخيول على الحدود أن تبتعدوا عنها ولا تقربوها، وإلا يخشى أن تتجاوزوها وجاهدوا ضد أهواء النفس. मतलब है उनके करीब तक न फटको, वरना खतरा है कि तुम दूसरी तरफ जा पड़ोगे। ख्वाहिशात नफसानी के खिलाफ जहाद करो, और आयत करीमा वस्तबिर ले इबादत ही में इस्तबर के माने وقوله मुशक्कत और मेहनत के साथ واصطبر لعبادته أي تحمل الصبر والمشقة والجهد للثبات على العبادة. इमाम रागिब लिखते हैं रब्तुल फरस से يقول الإمام الراغب حول معنى الرابط: लिलहिफ्ज़, घोड़े का किसी जगह ربط الفرس شدها بالمكان للحفظ، ومنه رباط الجيش، وسمي المكان الذي يخصص لإقامة حفظة فيه رباطا، أي المكان الذي يقيم فيه الجيش على الحدود، أي السكنة العسكرية. فيه रिबातन, वो मकाम जहाँ सरहदी हिफाजत के लिए फौज रहती है, रिबातुल जैश यानी छावनी कहलाता है। और रिबातो मसदरो रबत्तो व राबत्तो, والرباط مصدر ربطت ورابطت، والمرابطة كالمحافظة، أي إن معنى المرابطة الأصلي هو الحفظ، إذ يكون الهدف من الرباط هو الحماية فقط. का मसदर है और मुराबता का असल माना मुहाफ़ज़ा है, हिफाजत करना। यानी इस ताल्लुक़ में इसका लफ्ज़ी माना तो बांध नहीं है, मगर मुराद इससे हिफाजत होती है। राबितु रबत शया रबत, وهناك من كتب رابط ربط الشيء ربطا أو وقفه وشده، لكن كل هذه المعاني قد مرت ولا داعي لذكرها. यही काफ़ी है। किसी और लुगत के हवाले तो सब इकट्ठे हैं, मगर कोई ऐसी चीज़ मुझे नजर وإنما كتبه الإمام الراغب فيه الكفاية، فلا أجد شيئا جديدا في هذه المعاني المقتبسة من المعاجم. وهناك معنى ارتباط القلب الذي ذكره صاحب تاج العروس، وقد ذكرت ذلك سلفا، أليس كذلك؟ فقد ورد في تاج العروس في سياق معنى رباط الخيل الاهتمام بأداء الصلاة. أما حضرة الإمام الرازي فيقول: फरमाते हैं कि इस सूरत में खुदा ताला ने उसूल व फ़ुरू में से कसीर उलूम बयान फरमाए हैं,
मसलन उसूल में से तौहीद, اعلم أنه تعالى ذكر في هذه السورة أنواعا كثيرة من علوم الأصول والفروع. हज, जहाद, أما الأصول ففيما يتعلق بتقرير التوحيد والعدل والنبوة والمعاد، وأما الفروع ففيما يتعلق بالتكاليف والأحكام نحو الحج والجهاد وغيرهما. ختم هذه السورة بهذه الآية المشتملة على جميع الآداب. याद दहानी करवा रहा है कि तुम उन तालीमात की हिफाजत करना. يقول حضرته إن الله في هذه السورة بين شتى التعليم الأصولية والفرعية، وإن إيراد هذه الآية في النهاية يفيد التذكير بأن تحافظوا على كل هذه التعليم وتصبروا عليها، وحذاري أن يهاجمكم الشيطان في أي وقت. ولم يذكر كلمة الشيطان لكنه مفهوم من السياق. किनारों की भी हिफाजत करना, यानी बदियां जब दाखिल होती हैं तो हल्की हल्के वसाविस के जरिए दाखिल होती हैं, समझते हो तुम. وفي هذه المعاني إذا اعتبر الشيطان عدوا فسيكون رباط الخيل يعني شد الأحصن على الحدود وحراستها أيضا، أي أن السيئات عندما تدخل فإنما تدخل عن طريق وساوس بسيطة صغيرة، حيث تظنون أنه لا بأس إذا انتقص شيء من الطرف. لكن حذاري، لأنه إذا سمحنا للشيطان بالدخول فلا يتوقف عند الطرف، بل سوف يسري ويتقدم بانتظام في الجسم. فهذا المضمون نلاحظه يوميا في الطب، إذ إن الجراثيم تعمل على المنوال نفسه، وإن الذين يظنون أنه إذا دخلت في الجسم بعض الجراثيم فلا بأس ولا داعي للقلق، فهم لا يعرفون أن هذه الجراثيم إذا وجدت قاعدة ومحطة انطلاق فهي تتقدم وتستولي على الجسم كله، وأخيرا تستولي على الرئتين والقلب والكبد أيضا، وتصيب الدماغ بالشلل. فرباط الخيل في الحقيقة يمثل مضمون الإجراءات الوقائية قبل المرض. أما في الأمراض الروحانية فتذكروا هذا الفرق الدقيق، أن الشيطان سوف يدفعكم إلى ارتكاب أخطاء صغيرة وبسيطة ليميلكم أخيرا إلى ارتكاب الأخطاء الجسيمة، وإن لم تنتبهوا فلن تبقى حدودكم محفوظة. وبعد ذلك وردت في التفسير الكبير بعض التفاصيل لهذين الأمرين، وهي مكررة في فتح البيان أيضا، أي الصبر في الابتلاءات، والصبر على أداء الفرائض، والامتناع عن الأشياء المنهية عنها وغير ذلك، وليس هناك أي مضمون جديد. इसके बाद वो हदीसें शुरू हो जाती हैं जो मुख्तलिफ तफासीर की कुतुब में. وبعد هذا هناك أحاديث نجدها في كتب التفسير المختلفة، لكن ليس لها أي سند أو توثيق في الأحاديث الموثوق بها. और उनका अंदाज बता रहा है وإن أسلوب هذه الروايات يوحي بأن المتأخرين وضعوها حسب ما أملت عليهم قلوبهم أو نتيجة عدم فهمهم للأحاديث. فمنها مثلا حديث يقول إن من ربط الخيول على الحدود ليلة واحدة نال ثواب الصيام والعبادة بانتظام لشهر كامل. فمثل هذه الحسابات والتعداد هو رغبة المتأخرين، ويتبين جليا أنه قد وضعت أحاديث كثيرة عند المتأخرين وفيها ستجدون مثل هذه الأعداد والإحصاءات. الحقيقة أن هناك حديثا يفيد أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يأمر بربط الخيول على الحدود قط في حياته، فكانت الخيول في البيوت، إلا أنها كانت تربى من أجل حراسة الحدود. فلا شك أنه عجيب وغريب أن يقال بأن من ربط الخيول على الحدود ليلة واحدة
نال ثواب من عبد وصام شهرا كاملا بانتظام. अबू सलमा अब्दुर्रहमान की रवायत तफसीर कबीर राजी में लिखी है कि لقد أورد صاحب التفسير الكبير رواية أبي سلمة عبد الرحمن أنه في زمن النبي صلى الله عليه وسلم لم تربط الخيول على الحدود قط في أي غزوة. أما في هذه الآية فليس الحديث في سياق الحرب، بل هو حديث عام، أي رابط على الدوام. فكان أقرب إلى القياس أن تربط الخيول في أثناء الغزوة، ففي هذه الحالة يكون معنى ربط الخيول على الحدود قتلها، فالمعنى ليس حرفيا إذن. ومن المحتمل أن يكون المراد من الربط على الحدود إنشاء السكنات العسكرية قرب الحدود، وهذا الأسلوب قد قبله العالم كله وهو مؤثر ومفيد جدا. فالخيول لا تربط على الحدود بالضبط، بل تبنى سكنات للفرسان على مسافة قصيرة من الحدود لئلا تكون في خطر. أما من ربط الخيول على الحدود عملا بهذه الروايات التي وضعت فلا نعرف بالتأكيد أنه سيجدها في اليوم التالي أم لا، غير أنه سينال ثواب صيام الشهر. فالذين يخافون صيام رمضان هم بالتأكيد سيكتفون بربط الخيول على الحدود. لكن الآن قد اقتربنا من حدود الصلاة، وهناك تأكيد شديد لربط الخيول على هذه الحدود، أي حدود وقت الصلاة. لهذا أستأذن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.